كنبقاو دايما في الماشين à commande numérique. هنا عندنا le cycle d'usinage en fraisage. C'est un cycle d'usinage en fraisage. وعندي هنايا un surfaçage. surfaçage ديال la pièce هنايا sur la surface supérieure. عندي une fraise carbure. diamètre de la fraise ها هو انا كاين هنا diamètre 50. diamètre 50. Donc avant de faire la programmation دائما toujours خصنا نخرجوا les coordonnées de point يعني الباركور ديال l'outil. alors les coordonnées ديال le point l'outil خصو عنده un parcours de le point 1 2 3 4 5 6. donc 6 points à parcourir par l'outil باش يدير un surfaçage. نبداو بلو premier point. le premier point هو هذا. alors pour x بالنسبة ل x ها y. alors pour x ها هو ولكن غادي في البوان 1 غادي في لو سونس كونترير ديالو يعني في لو سونس موان. هاد لو سونس هذا سي لو سونس بلس ولو سونس الاخر سي لو سونس من هنا بلس ومن هنا موان. لو بوان 1 diamètre ديال لا فريز 50 اذا لو ريون 25 وإلا زدنا عليها 5 25 على 5 هي 30 ولكن في لو سونس انفيرس. دونك غنديرو موان 30. الإيكغيك ها هو الإيكغيك من هنا لهنا كاينة 10. كاين البوان 1 كاين البوان ممكن نشوفو البوان 1 هنا ونشوفوه هنا ونشوفوه هنا عاوتاني. دابا زاد لوتي بعيد على لابيس ب 5 ملم. دونك نديرو 5. نجيو لو بوان 2. البوان 2 ها هو يعني لا بيس يعني جات فوق لا سيرفاس ديال لا بيس. بور لو بوان بور الاكس بور اكس هنا دايما باقيين في لو بوان 2 اذا غادي دايما في لو سونس كونترير. اذا 25 على 5 هي 30 اذا ناقص ندير موان 30. إيكغيك دايما بحال حيت الان والدو عندهم لو ميم يعني نفس البلاصه اذا 10. ولكن بالنسبه للزاد ما بقاتش لا فريز هنا هبطات هنايا اذا الزاد ولات 0 حيت لا فريز ولات اون كونتاكت مع لا بيس باش تبدا ليزيناج. لو بوان 3 هو هذا. البوان 3 ها هو. إذا لوتي غادي حنا غادي ماشي غادي نحسبوه من هنا غادي نحسبوه دائما من لولوجي بروغرام. ها هو دائما خصو يجي من هنايا. لا بيس كلها شحال فيها 80. هنا كاينه واحد 5 ملم وزيد عليها الريون هي 30. إذا 80 و 30 هي 110 ولكن في الاتجاه ديال بلس 110. إذا 80 ها 5 ملم 85 وزيد عليها 25 هي 110. بور إيكغيك بوان 3 ها هو دايما إيكغيك في نفس الاتجاه دايما عندنا ديك 10 زاد 0 لأن لوتي أو كونتاكت مع لا بيس. دابا 4 خص لوتي يجي لو بوان 4. alors pour x حنا غادي نحسبو من هنا لهنا. 80 نزيدو عليها 30 يعني 5 و 25 هي 110. الإيكغيك غادي تبدل حيت غادي ترجع من هنا حتى لهنا. إذن 50 و 10 هي 60.
والزاد دائما l'outil en contact مع la pièce. 5 ها هو le point 5 الإكس. alors الإكس ها هو من هاد l'origine هذا غادي يمشي في السونس كونترير. دائما 5 ملم و 25 هي 30 ولكن في السونس انفيرس، إذا موان 30. الإيكغيك بحال 6 60 يعني 10 و 50 10 و 50. الزاد دائما اون كونتاكت، لوتي مازال اون كور دوزيوناج. بوان 6 الإكس بحال ها هي 5 و 25 هي موان 30 حيت لو سونس انفيرس ديال لو سونس ديال إكس. الإيكغيك بحال 5 لأن ها هي 10 و 50 هي 60. والزاد هنا لوبيراسيون ديال السيرفاساج ساهله. اذا لوتي خصو يرجع لبلاصتو فين كان في الاول، هي 5 ملم. الا شفنا هاد البروغراماسيون هادي، لو بوين 1 خصنا نجيبو لوتي، خصنا نجيبوه افيك اون فيتاس رابيد، يعني خصنا نديرو جي 0 pour l'X. Alors pour l'X غادي يبقى دائما هما نفس لي كوردوني. الإكس عندي موان 30 والإيكغيك 10 والزاد 5. بوان 2 هو يعني لا بيس من غتهبط عند لا بيس، هنا غادي نغير واحد، غادي نبداو في لو طرافاي، غنديرو جي 1. شنو اللي غيتغير هنايا؟ غتغير غير الزاد، هادو غادي يبقاو، غتغير غير الزاد حيت لوتي غادي يهبط عند لا بيس، غنديرو زاد 0. في لو بوين 3 غير الإكس اللي غادي يتبدل، إكس بوحدو اللي غادي يتبدل، غيولي لنا إكس إيكال أ 110. لو بوين 4 غير إيكغيك اللي غادي يتبدل، ما غيبقاش الإيكغيك ما غيبقاش نفس اللي كان في الأول 10، حيت الإيكغيك خصنا نديرو 60 في لو بوين 4. لو بوين 5 الإكس اللي غادي يتبدل بوحدو موان 30. وفي لافان ديال بوين 6 لافان ديال لو زوناج، لو بوت ديالنا هو خص الزاد يرجع لبلاصتو، إذا الزاد إيكال à 5. Donc voilà tout ce qui concerne la programmation du cycle du surfaçage. Bien sûr, il y a des questions, donc n'hésitez pas à les mettre en commentaire. Merci.